بسم الله الرحمن الرحيم. دائما الهدف ديالنا هو حل هذا الامتحان، الامتحان الوطني المؤدي الى اولمبياد المهن العالمي. فوالا. ودابا كما قالوا هنا شو وصلنا لواحد السؤال باش نقدروا نزيدوا واحد تيب دو كوموند. اذا مشينا هنا وشنا لا طابل سيليكت ايطوال فروم اكوموديشن تيب، غنلقى بان عندنا لي تيب لي نون ديالهم والبري ديالهم و لو نومبر ديالهم. اذا هنا نمشي للسؤال، قال لك اسيدي مني كليكي على بلس، شوف معايا هذا البوطون بلس permet d'ouvrir une fenêtre pop-up. شنو فونيتر بوب اب؟ بحال ديال الجافا سكريبت. غنحيدوا ان شاء الله les bordures afin d'ajouter un nouveau type d'hébergement en spécifiant le nom et le prix. زعما كي غنتعلموا في هذا الفيديو ان شاء الله المهاره ديال غنذكروا المهاره ديال كيفيه اضافه بعض السطور الى قاعده البيانات en utilisant ado.net. فوالا. والهدف ديالنا ثاني هو نحاولوا نعطيو ليوتيليزاتور بلا ما نبرزطوا ليوتيليزاتور. شوف معايا، حكي الا بغى اجوتي واحد واحد الكوموند خاصو لو نيميرو اي لو نو اي البري. اذا حنا لو نيميرو غنحاولوا مادام هنا في الباز دوني ماشي اوتو انكريمونت، غنحاولوا نعطيو حنا لو نيميرو غنحسبوا شحال ونحسبوا نديروا سيليكت كونت باش نعرفوا شحال عندنا مسطر، نزيدوا هو اللي غيكون النيميرو بلا ما نبرزطوا انه يدخل، بلا ما نبرزطوا انه يدخل النيميرو، يدخل فقط لو نو اي لو بري، لو بري ديال المبيت في واحد لوطيل. وبالتالي غنصايب ان شاء الله ملي غنكليك هنا غنمشي واحد الفورميلا غنسميو اجو تيب دو كوموند. اذا غنمشي هنا بوطون دروات كما قلنا اجوتي نوفيل اليمون، نمشيو عند ويندوز فورم، نمشيو هنا غنسميو واحد الانترفاس غنسميو اجوتي تيب دو كوموند او ريزيرفاسيون. فوالا. اذا هذا الاجو هذا نمشيو نحاولوا نبدلوا هاد لي بروبريتي هادو، خصوصا ديال البوردور اللي هو بوردر. نشوفوا نقلبوا على فين عندنا البروبريتي ديال البوردور. ها هي فورم بوردر ستايل، وغنحاولوا نديروا ليه هنا نون. فوالا. اذا باش تولي عندنا على شاكله بوب اب. حكوا هنا قال لك سيدي بغينا اون بوب اب افان اون فونيتر بوب اب، يعني اون فونيتر اللي تتشبه بحال لي فونيتر اللي تيبانوا عاديين ديال لي ميساج بوكس. اذا مادام ما بقاش عندنا هاد سوبريمي هاد الكلوز، غنحاولوا نبرمجوها اوتوماتيكمون، نبرمجوها ان شاء الله. نحاولوا نديروا هنا كانسل، ونحاولوا نديروا هنا واحد البوطون اللي سميتها هنا كانسل. فوالا، باش سورتير ولا اكزايت. فوالا، اكزايت، ونحاولوا نبرمجوها بالزربه. فوالا، نديروا ليها كلوز، نحاولوا نديروا ليها كلوز باش نقدر نمشيو لهاد لابليكاسيون كلوز. فوالا. وهنا كما قلنا هنا نحاولوا هنا نرجعوا لي فورمولير الفورم ديالنا ديال لاجو هو هذا. وهنا كاين سيف لي بروبريتي. اذا هنا بوطون دروات بروبريتي، غنمشيو نسميوها سيف او اجوتي en utilisant l'ado.net. وهنا شوش قال لك هنا permet d'ouvrir un nouveau type d'hébergement en spécifiant le nom et le prix. إذا نجيو هنا نسبيسيفيو لو نو اي لو بري عاديين. فوالا، لو استسمح. فوالا، رجعوا هاد لاجو. فوالا، لو نو اي لو بري. فوالا، هنا لي تكست بوكس. فوالا، تكست بوكس. فوالا، هنا ندير هنا باغ اكزومبل هنا بغا اكومونديشن تيب. فوالا، نقدر ندير لها بحال هكا التيب ديالها. accommodation type. Voilà.
وهنا البري بار نويتي او الثمن البري فوالا ناخذ البري بري بار نوي فوالا وهذا يجي هنا ونحاولوا نستعملوا لاجو ولا لاجو دوت نت بور بروغرامي هذا. اذا اول حاجه نحاولوا كما قلنا مادام ما بغيش نعطيو نورمالمون نقدروا نعطيو اونطري لو نيميرو ونردوا معاه باش ما يكونش كليب بريمير، ولكن تجنبا لهذه الاشكالات نحاولوا نحسبوا لي شحال عندنا من سطر ونزيدوا فوالا. اذا غيكون عندنا جوج بروغرامات، واحد ديال لاجو واحد ديال سيليكت كونت فوالا. اذا سيليكت كونت نحاولوا نبرمجوه، نحاولوا ننقلوا الكود من شي انترفاس اخر ديجا درناه مثلا بحال لوجين باغ اكزومبل. سيليكت كونت هنا فوالا غنجيو هنا كنترول سي، غنجي هنا في هاد لاجو فوالا. نحاول غندير دابا اول حاجه ريكوبيراسيون ديال نومبر دو لين، ريكوبيراسيون مثلا هنا نومبر دو لين فوالا. اذا الفوكيت غتكون عندنا هاد المره سيليكت كونت، غتكون عندنا دابا هاد المره سيليكت كونت فروم فوالا فروم هاد لاطابل هذا اللي عندنا هنا اللي هو accommodation كنترول سي، ناخدو كنترول في. لي بارامتر ما عندناش الحمد لله، اذا لي بارامتر ما عندناش تيبقى اون كوموند عاديه ان شاء الله، كوموند روكيت با اس كيو ال كوموند. اذا خاصنا هنا يوزنا سيستم بوان داتا بوان اس كيو ال كليون كنترول سي. خاصنا هاد لا فيديو توجور مثلا نستعملوا لادو on utilise system using .sql client. إما تختار لا ميثود، إما تختار لادو دوت نت مود كونيكتي، ولا تاخذ اللينك. إذا كلشي موجود في هاد البلاي ليست اللي كاينه في القناه ديال لادو دوت نت. إذا سيليكت كونت عندك الروكيت وهنا عندك اكزيكيوت هادي، وهاد النومبر ريز هذا راه هو اكزاكتومون هو النومبر ديال اللي غنكون غاز بلس. إذا كما قلنا هنا لاجو، إذا هنا لاجو دابا كما بغينا باش نشوفوا السؤال لاجو دون لا طابل هذه دون لا طابل accommodation type كنترول سي كنترول في. إذا أحسن حاجة هي تراي كاتش إذا SQL exception UX voilà. هنا message box tu branches UX UX.show message voilà. إذا درنا هاد ليكسبسيون وتوجور تكون عندنا لوبجي كونيكسيون. نذكر بهاد القضيه بالنسبه للناس اللي بحال التحقوا، تكون عندنا لا روكيت، تكون عندنا لي بارامتر كاين لي روكيت كاين لي بارامتر، وتيكون عندنا لوبجي كوموند فوالا لوبجي كوموند. وبالتالي الكونيكسيون غنعاودوها لان ديجا هي كنترول سي كنترول في الاخر فيرميتور ديال الكونيكسيون فوالا. كنترول هنا درنا كلوز والحمد لله. لا روكيت ديالنا سيتون روكيت دانسيرسيون، وبالتالي غتكون هنا ان شاء الله string فوالا روكيت انسيرسيون اللي هي كلاسيكمون هي هذه insert into
كونترول في هاد لا طابل into كونترول سي كونترول في values بين قوسين ثلاثة لي بارامتر arrobasque a virgule arrobasque b virgule arrobasque c. فوالا بقاو دابا ان شاء الله لي بارامتر يكون عندنا لي بارامتر ثلاثة. فوالا نجيو عند هنا كونترول سي. Voilà, les paramètres. CTRL V, CTRL C, CTRL V. إذا ثلاثة لي بارامتر ثلاثة. الأولاني أروباسك A تيب ديالو هنا يكون هنا int بوان بارز الفاريابل غاز ديالنا. فوالا plus 1. Voilà. int.parse res. Voilà. ولا لا فالور res عادية غيكون res plus 1 بلا ما نحتاجو نديرو لا كونفيرسيون. هنا هو نشوفو هاد لاجو هادي سميتها تكست بوكس 1 وهادي سميتها تكست بوكس 2. إذا كيما قلنا غيكون تكست بوكس 1 اللي هو هنا تكست بوكس 2 ونقلبو هنا التيب ديال هادي اللي هو فلوت. فوالا باش ميبقاش لنا بروبليم نحاولو هنا نترجموها float بوان بارز float بوان بارز بين قوسين ونحاول ندير ثاني قوس. فوالا إذا هادي تكست بوكس وهادي إذا ثلاثة لي بارامتر وبقات لنا دابا لوبجي كوموند. فوالا نقولو لنا لوبجي كوموند سامبل. فوالا إذا لوبجي كوموند هيا كونترول سي نجيو لهنا لوبجي كوموند كونترول في وهنا غيكون عندنا ان شاء الله واحد كوموند 1 وهنا لا روكيت دانسيرسيون تكون مختلفة. كونترول سي كونترول في. الحمد لله دابا بقى لاجو ديال لي بارامتر كود بقات لي بارامتر. فوالا كونترول سي نجيو هنا لاجو ديال لي بارامتر اللي هما هادو. فوالا كونترول سي كونترول في تبقى عندنا بارامتر 3. اذا ليكزيكسيون ديال كوموند نمشي هنا اكزيكوت ليكزيكسيون كوموند غتكون هي cmd1.execute non query. الحمد لله وهنا لوبجي كوموند. فوالا اذا كما قلنا هنا هذا هو اللي كاين. اذا نحاولوا اكزيكوتيو. اذا هنا غنمشيو عند لاجو. فوالا نديماريو من اجو. فوالا جو تيب دو كوموند نحاولوا اكزيكوتيو. اذا ناو اذا هذه كنت درتها قديما بعد نديرو بها. فوالا ليكزيكسيون ليكزيكسيون ناخدو تيب ديال لي كوموند. شوف معايا لي تيب دو كوموند باغ اكزومبل هنا سينجل روم تريبل دوبل ناخدو شي واحد سميتو رويال. ناخدو شي واحد سميتو رويال هاهي الثمن ديالو 500 درهم باغ اكزومبل سيكونس. غنديرو هنا سيف. فوالا الفاريابل ارباس كادو ايتر ديكلاري. اذا ما عنديش هاد الفاريابل الحمد لله اكزايت. فوالا
نرجع عند هنا، نرجع للكود. خاص نديماري من هاد الجيستيون من هادي فوالا، لان مني غنكليكي على هادي خاص يديني عند فورمولير اجو، وبالتالي نمشي هنا 150 ونمشي هنا خاص يديني عند كما قلنا عند اجو اكس ايكالا نيو اجو فوالا اكس بوان شير ديالوج فوالا، باش يقدر ياخذ لي زانفورماسيون. نقدروا نعطيو البوزيسيون باش يجينا حدا ديك الزائد. اذا نشوفوا ان شاء الله نرجعوا الايرور ديالنا اللي كاين في السيف، وقال لك سيدي بان اروباسكا و بي سي هما اروباسكا لا فالور ديالو هي غاز. اذا هاد بي 1 بي 2 بي 3 و ا بي هنا غيكون سي فوالا. اذا ثلاثه لي بارامتر ا و بي و سي هما هادو فوالا. اذا جو ريبيت اذا هنا خص نديماري من هذا البروغرام، وهنا ندير مانيج اكومونديشن فوالا، نحاول اكزيكوت. اذا كما قلنا هنا غويال، نشوفوا هذه القضيه غويال، وهنا غيكون الثمن 50 واتر لا فاريابل سكالير اروباسكال واتر ديكلاري. نشوفوا الحمد لله عندنا دي زيرور فوالا. هنا الكود ديال لاجو سيليكت كونت، باقي سيليكت كونت commande res connexion. إذا غاز la valeur de res P1 P2 P1 P2 P3 insert into the values ask say select count from accommodation type voilà. إذا la requête P1 P2 P3. إذا كما قلنا هنا غلطت بأن كوموند 1 باغ اكزومبل تسمح كوبي كولي، دائما عندي نفس الأخطاء هذو الحمد لله. وندير هنا واحد الميساج اللي داز الأمور، ندير هنا ميساج بوكس بوان شو انسيرسيون اوكي انسيرسيون اوكي. اذا مزيان يكون عندنا بعض الاخطاء باش نقدروا نتعلموا. اذا كما قلنا ليكزيكيسيون نجي هنا رويال فوالا، ونجي هنا ندير لي 500 الى سيف. هنا قال لك سيدي une valeur explicite de la colonne identité de la table accommodée ci-dessus ne peut pas être spécifiée si la liste des colonnes est utilisée identité. إذا مادام هي identité كما قلنا الحمد لله دابا هما تما داروا identité باش ما نقدروش نزيدوها حنا اوتوماتيك. إذا غتزاد اوتوماتيك وبالتالي ما نحتاجوش الكود الاولاني كاع ديال لاجو. إذا هاد السيف، إذا هاد الكود هذا غيمشي في حالته هذا فوالا. غنجي لهنا ونحيد هذه. علاش؟ لان لانسيرسيون اوتوماتيك ايدونتيتي، ونحيد هذا البارامتر فوالا، ونحيد هذا البارامتر هذا ونخدم الخدمه ديالي، لانه اوتو ايدونتيتي يعني اوتو انكريمونت. اذا مزيان الحمد لله يكون عندي الاخطاء فوالا رويال. هادشي بور دي ريزون بيداغوجيك تنحاولوا اننا نخدموا مباشر باش الا وقع شي حاجه باش نسيميليو الحالات ديال لي زيتيديون ديالنا. اذا انسيرسيون اوكي الحمد لله. غنمشي هنا نشوف واش تزادت رويال. اذا تزادت رويال وافيك كات. اذا شكرا على الانتباه ديالكم. تعلمنا المهاره ديال الانسيرسيون في واحد الباز دوني اون يوتيليزون ادو دوت نت مود كونيكتي. اللي بغى اللينك ولا شي حاجه راه كاينين في لا ليست. وتعلمنا الحمد لله هاد المهاره ديال بوب اب. غير هاد بوب اب شنو هو؟ غير تنحاولوا اننا
نحاولوا اننا نحيدوا البوردير. فوالا اذا شكرا على الانتباه ديالكم والى اللقاء في فيديو المجيء.